السلام عليكم. في البارتي الثانية. البارتي الثانية كالعادة. اش عندك مغادي؟ سوزوكي ارتيغا. سوزوكي جوار تاع كورة. نوريغا ولا ارتيغا ولا شكون؟ اورتيغا باهي. هكا دونك تنجموا تفرجوا بارتي بالطبيعة اكستيريور، حكينا عليها شنو البوزيسيونمون نتاعها كام بي في، تكتشفوا شنو هو الام بي في. ملتي بيربوز فيكل. عملوا ريشيرش. فوالا عملوا ريشيرش في البارتي الاولانيه تاع الفيديو، تلقاو الفوق اون بلوس اي، تلقاو البلاي ليست كلها نتاعها تاع الفيديو كامله. قلنا راه فيها لا كاميرا وفيها الغداء. تو باش نحكيو على كفر. اما قبل الكفر صح. سامحني. تو هي تبارك الله كبيره وتهز 7 من الناس، شو المفتاح ما صغروا. موديلات سوزوكي الكل هكاك. باهي. فوالا يكفي. وما ياخذش برشا بلاصه بالمكتوب وكل. كيفاش يتحل بربي الوحده تنزل عليك النكته هذيك وتجبد البارتي الحديديه. هاوك هذاك مفتاح البحر يتسمى. ساشون اللي هي كلي انتيليجونت راه مش خاطر شفتوا فما حديده في وسطها انتيليجونت. هذاك كي ما عادش عندنا لا ضوء ولا حتى شيء نجموا نعملوا به برا. مالا خلينا نشوفوا سيركوف شويه الكتريك سيسو. سامحني. قبل هذاك بربي باش نوريو هنا حاجه اللي كلها كوموند. دونك ما عادش قبل كانوا بالمفتاح ولا بفاز هكاك. دونك توا تعديو شويه. ما تخافوش دام عملتها سوزوكي تنجم تعيش 200 سنه. جابوني. فوالا عندنا كاميرا. باهي. ايوا هنا ولينا كاينه مونوسباس. وي باهي نشوفوا نيفو فينيسيون. هذه برشا عباد قلنا شبيكم تحكيوا عليها. هذه راهي تعطيكم سي ان انديكاتور على الكاليتي. على الكاليتي وعلى قداش صرفهم الكهرباء. على الكهرباء صحيت. باش تفهم روحك في شنو حطيت فلوسك معناها. ديجا هذا ان تري بون انديكاتور على الكهرباء الكل. صحيح سي فري. فوالا فهمت. معناها كان تلقاه مغلف ومش نورمال وكل شيء معناها باش تلقى كهرباء اكثر من 100 مليون. سهل. شفت السوم نحكيو عليه. هاي سينو كلها مغلفه. دونك هنا لابارتي هذه كلها مغلفينها. جلوبالمون نراو بطبيعه الامر ما ننتظروش انه باش يكونوا خاطر هنا ديما كل شيء ابارون. ليه هما خاطر عندهم حاجه مهمه برشا، انهم يخموا ديما في انه اي عبد ينجم يصلح الكهرباء. بيان سور مش لازمك يمشي لسبيسياليست تخلص ما نعرفش درك قداش باش يبدل لك الاضواء ظاهرين. تشري تبدا عندك اوتياج خاطر هما عندهم العقليه نتاع انهم يفبركوا وحدهم. دونك يحل يبدل وكهو مش لازم سبيسياليست وهيلمان وحكايه. ما نساوش اللي مارشي انديان هو البريمي مارشي نتاعها. صحيح. انت شوف انت البوبولاسيون قداش. صحيح. الريزو قداش باش يكون الريزو. صحيح. وين يسكنوا العباد اللي باش يشيو حاجات كيما هكايا. ثاني حاجه تلقاهم حتى في الكراب اخرين، حتى في الكراب الباهيين عندهم يعملوهم بالتريتمون هو بيدور. سي فيلوزوفي. صحيح. نتاع اللي هو ينجم يبربش وحده. فهمت يفهموا في الكراهب على خاطر بريكولاج. سا دو بريكولاج. ما لازمش تصعب الحكايه وتولي فاهم مفتاح سبيسيال وحله سبيسيال وقراف يتكسر من الداخل ما عادش نجم نرجع. سورتو اللي هما البياسات ذوكم كيما زاغراف ما تلقاهمش. حتى في تونس تحب تفركزهم ما تلقاهمش معناها. باهي ما تنساش ماليزيا، ما تنساش اندونيسيا، فلبين، فيتنام. صحيت هذوما بركه وحدهم. ياكلوا ما ياكلوا من الشيء هذا. ديجا المطارات نتاعهم الكل كي يجيو يهزوك نافيت يهزوك بكرام كيما هكا. فيك مشيت اي قلت والله انا نشوف في الافلام. اي كوفر شبيه صغير صح. احكي لي الكوفر كي يبدا هنا 7 بلاس. فوالا. هنا 180 150 بين 150 و200 لتر. 200 ماكسيموم. بلافون 200. علاش 200؟ كنا نفهموا علاش. خاطر عندك على خاطر لوطاني موجود باساج سكري. فوالا تنجم تحط ادوات هنا. دونك هنا باغ اكزومبل تبدا عندك حاجه تنجم تخبيها هنا. هكا دخل حاجه دو فالور باغ اكزومبل. اورديناتور. ساك نتاع زكريا باغ اكزومبل. فوالا الاورديناتور تحطه هنا راح حتى حد هناك تسكر من بعد. الحاجه الباهيه بالحق اللي عجبتني الرسميه انديبوندون كل شيء هذوما. براتيك خفيف. هما بلاستيك اما مغطين بالكدا وتري بيان فيني وخفيف خاطر سونسي باش تنحى. صحيح. وغزر تو هو بلاستيك تما شكون يعملهم اللي بالنوعيه نتاع زد بلاستيك مش كيما هكا خفيفه خفيفه. هو موليك على الاخر ما ندباش كل تنجم تخبيه.
فهمت؟ باهي سينو عندك هذوما يسون ريغلابل زيد طبعا كان نطلعوا نوريك كيفاش القاعات سينو اذا كان نمشي اون 5 بلاس ولا اون 6 بلاس خاطر نجم نقعد هنا برك صحيح هذا الافونتاج نتاعها اللي ما عملوش بونكيت عملوا دي سيج سيباري اكزاكتومون باهي ديجا هنا الكوفر نجم قداش نستغلوا بالطول ديجا وليت نركب 4 بلاس 4 بلاس 4 بيرسون وحاجه طويله نجم نهز باش با فورسيمون ثقيله مي طويله فهمت معناها ديجا هو ديجا كان نرجع هذا ديجا الكفر كبر انا كي تهبطهم فات خلينا نهبطوهم الكل لك الوحدات ما غادي ولا العكس هكا هاي باهي خليني انا باش نهبط هذا باش نستغلوه هكا هكا اوني سور 500 لتر هاي هكا 500 لتر 500 لتر معناتها كوفر نتاع برلين كبيره صحيح فوالا كيما سكودا اوكتافيا باغ اكزومبل سينو كان نكملوا نهبطوا هذوما الكل قاش ولاو 800 ولا 800 هذا كما قلتش 1000 800 معناتها قربنا ياسر الاوتيليتير صحيح فما حتى دي اوتيليتير ما يخلطوش القصار هي راهي تعرف طولها قد شكون قد سامبول قد الام سي في طولها قد الام سي في 439 صحيح تبدا معناها قد لي اس يو في كيما الكاشكاي كيما لاتيكا كيما الكل معناها فهمت سبورتيج صحيح 50% وعندها كونكورونت نتاعها فرنسويه اللي هي ما تجيش لتونس مش كونكورونت ان بو شكون سينيك فرد كوبر فرد بالضبط فرد كوبر صحيح فرد كوبر فرد مي سي اون اوتر فيلوزوفي نتاع رونو بيان سور ماهيش هذا جابونيز باهي خلينا نمشيو نكملوا نشوفوا تو من جنب برا سكرنا الكفر وين نطلعوا في الكهرباء وطلع لنا خلينا نشوفوا شنو الاجواء سكروا طلع لنا صبري خلينا نشوفوا كيفاش نعملوا تيست نتاع رشيق اي دونك تقعد فوالا نشوفوا حد اخر باش يطلع تو نشوف كاش يطلع زاد مرحبا بيك سعد عسلامة ياك فوالا هاي اعمل ريجلاج نتاع كرسيك كاينك باش تقعد نورمال خلينا نشوفوكم الزوز كي تقعدوا كيفاش تقعدوا ترى رجل الظهر هكاكا عاد هو كيكا ما عادش قاعد بالكدا يستعمل رجلاج زيد قدام له مثلا ولا رجل الظهر خير شويه اي ما تنساش راهو ماهمش 7 الناس كبار فوق المتر 80 دونك كيفاش باش يكونوا؟ باش يكونوا كيفاش عمرهم معناها؟ مش حكايه عمر حكايه طول هي ما انت قاعد كمان بالكدا قاعد نحكي توا حتى على السقف وكل لا هو البلوز امبورتون راهو السقف خاطر عندك بلايص في ساقيك وانت مسافر هكايا ايوا ما تنجمش دونك عندك فين تشد عندك فين تشد عندك بورت غوبلي وعندك حاجه اخرى زاد غاديك هكا اللو تبعت الساقف اللي هو شنو سي اون بريز 12 فولت 12 فولت 120 وات فوالا دونك هذا توا دونك خلينا نكملوا نوريو البقيه اهبط ايهاب خليه هو يقعد باش نكملوا فوالا دونك ترى اهبط وريك كاش تهبط سي تري فاسيل الكرسي يقدم لي كوليسون تهبط بسهوله طبعا الحق هاي ماهيش صعيبه السيستيم ظاهر بروفي مجربينه معناتها سنين الله باهي هاي يطلع توا عمل ريجلاج بالكدا وكل باهي كمل استنى باش نزيد نوخر هاي باهي المانيب والله باهي خاطر العباد من الاول كي يشوفوا باش يعملوا هكا نفس المانيب هذا ما لازمكش تتريش راهو لازمك تحط فريمون لي فري كونديسيون نتاع انت باش تطلع اما سهله في اون سادابت رابيدمون هاي باهي ترى سكرك الباب وخلينا نشوفوك كي تقعدوا اون 5 بلاس باش نهز هذايا وانت جوست عمل لي ريجلاج تاع هذايا باش نهز وانت عامل شد وخرها شوي فوالا تري بيان هاي عملنا كلا كودوار الوغ الكودوار فوالا ديجا معناتها فينالمون هو حاب يقول لك راهي تنجم تهز 4 5 6 7 دون لو سونس اللي ماهمش اوبليجي باش يكونوا دون سيت ديسبوزيسيون لا انت وشنو تستحق توا باغ اكزومبل هكا احنا نجموا نطلعوا 4 نحطوا لا كودوار
ونرقدوا الزوز تلانين ونستعملوه باجاج نتاعنا. اكزاكتومون هذاك علاش هما في برشا موديلات اخرين يعملوا دي سيج سيباري حتى في البلايص الثانيين. وليو ثلاثه. فوالا الاكثريه في اليابان. صحيت فوالا. هذا كيما مشيت له كريسلير وبرشا عملوا موديلات هكاك. سينو في الوسط عندنا نشوفوا ثم بريز 12 فولت عادي. هوني فما بريز. بربي شنو هي اللوطانيه هذيك؟ هذايا ليسباس هذاك شنو؟ نون فيمور كهرباء هذول سوندري. اصلا هذول اصلا سوندري. سينو في احنا شنو ساتوندي غادي كون ساتوندي ان ثم ديزايغاتور. اور لا ديزايغاتور وينهم دابا؟ في وجهي. فوالا هاكم الفوق. علاش؟ لازم العباد تعرف علاش باش ينجموا يخلطوا للتروازيام رونجي خاطر كي باش تعمل من اللوطه اوبستاكل باغ البونكيت. صحيت. وعندنا حاجه اخرى دونك عندك لو ريغلاج نتاعهم تاع الفيتيس 1 2 3 اون فيت تاخذ الابسورب من قدام الهواء البارتي هذه فوالا تاخذ وترجعوا التنفس التالي. تو كي تبدا عندك فلسه هون تسمى عندك كليم تروازون. تنجم خاطر انت باسكو تقيس الفلو تبدل الفلو. والله تكنيكمون تسمى اون اوتر زون هكا ولا زون اخرى. بون ما غير تصرف برشا فلوس. غير تصرف برشا فلوس. عندها الريغلاج نتاعها نتاع الفونتيلاسيون مي با لا تمبيراتور. اكزاكتومون. باهي سينو عندنا هنا نجم نشوف اللي ثم اكليراج حطوه في السونتر بالضبط خاطر العاده يحطوه قدام شويه. دونك تو بيسكو حطوه في السونتر فيو كو التلانين لازم نشوفوا زاد. اما حتى اللي هي تخي بيان اكليري كهرباء تحسها ضاويه. ما تنساش شغل السيرفاس فيتري كبيره برشا باب كبير. راكبه اللي كونفورتابل ال بو اتر اونكور ميور كان نزيد نرقد انا كان تكي الكرسي خليني نخدم تكي الكرسي نبروفيتي نقعد انا شوي كمان معاك والله مش خايف باهي ركبتها والله مش خايف. ان توكا كي تبدا قاعده كي مش بعيد على اس في الركبه مش بعيده. تحس فمك محلوه فاستر الكرسي تنجم تبدل له ريجلاج. كيفاش وانت وحدك وانا وحدي معناتها. بون انت زايد عليها كودوار. صحيت. التروازيام بلاس ان فيت. باهي سينون لا فينيسيون جلوبالمون كوريكت على الاخر بالنسبه لحاجات كيما كيكا. خلينا نوريهم الكونتر بورت باش نفهموا شنو هو بالطبيعه. عندنا لي كوموند تاع الفيتر الكتريك لهنا فيرمتور سنتراليزي وثلاث الامر هنا بالنسبه ديما في الاسبري ازياتيك. بعد هنا عندنا رونجمون وين نجم نحط دبوزه ماء لتر ونص. وزيد عندي حاجه اخرى هنا اللي هو لو رونجمون بون ني با تري بيان اكسبلوتي تحط فيه جوست شويه اوراق وشويه حاجات. وبالطبيعه عاملين انو بارلور اللي هو هوني نشوف كيفاش كل التريتمون. وبالطبيعه هذه تقدم وتوخر سامحني دونك نجم نقدم باش نعطي الاسباس للتي اللي كانوا كبار ولا صغار. بوليفالونت على الاخر بالرسمي. في هنا عندي دو سانتور 3 بوان والتالي 3 بوان زاده الزوز. اما الوسطاني فونترال هاي اللي انت قبيله سنتي قلت لي خذ ستوش. اي هذا اون فيت سي فونترال. صحني معناتها. انا ما اللي نقولوه نحبوا هما زاد يعيشوا معنا خاطر هما زاد يكتشفوا كيفنا يتبعوا راه ما تنساهمش على يطلع القدام خلينا نشوفوا الحكايه. خلينا نوري انا الباب هنا. دونك هونيا لو تريتمون يشونج عملوا لنا اسبري فو بوا. شوفوا هنا كيفاش تويتر. هوني عندنا الفيتر الكتريك الكوموند. هوني بالطبيعه بقعه نتاع الماء بالطبيعه التريتمون كله بلاستيك وكل. اما الى جاي لامبيونس خلق العاد. شو راك تعرفني جو نسيبورت با كي يبدا تابلو البور كله اكحل ما فيه حتى تكسيره. هذايا طون بور طون ارجون عمل لك معناتها بوا حتى في الفولون حلوه برشا. بوا فو بوا هي فو بوا عمل ايه لامبيونس كسر ما كان لك بصراحه كانت تكون لك احلى. وي توني برشا. هما راهو مغرومين زاد بحاجه اخرى. هما الزيزاتيك يعملوا البارتي اللوطانيه هذيا تبدا بيج عندهم الامبيونس هذيك. فهمت كسروا شويه كولور. نتصور كان جاي بيج مع البوا راهو باش يعطي منظر اخر كومبليتمون. فهمت. باهي نشوفوا البوا تاع كون هنا صغرونا كيكه. عندك لاكودوار. الكودوار كيف صغير زاد. يمشي ويجي. يهز بريكي. دبوزه من صغيره؟ لا ما تزادش. لا صغيره على الاخر. رونجمون نتاع هكايا فلوس ما نعرفش. فازت هكاك. هوني اللي حكينا عليهم قبليك عندنا دو بورت غوبلي يبردوا. وي. هاك البوطون تاع
كان في البرد يبردوا معك، كان في السخانه يسخنوا معك. يتبعوا على تمبيراتور دو الكليم. boîte de vitesse on est sur la manuelle mais نفكروا اللي فما هي elle existe en automatique. هوني ماشيين في الفيلوزوفي انترناسيونال توا نتاع كيفاش يعملوا الجري ولا تاك الجري وتولي ما تعرفش انا هي وفين تبدا وفين توفى. فهمت الحكايه. نشوفوا كيفاش سي اورينتي ليجيرمون الكوندكتور هنا تنشوفوا توا لي ديتاي هنا وكل. Voilà donc les commandes نتاع les vitres fermeture centrale condamnation نتاع الشباك التلاني الريغلاج نتاع الريتروفيزور وذا بور اباتر الريتروفيزور. ترى هنزل تري سيلونسيو حتى الموتور نتاعو ما يعملش والله ما يعملش حس في العاده يعمل تين والله تري سيلونسيو. حلو فاز والله حلو. سينون شفت توا الحكايه اللي حكيتها انت نتاع لي زايغاتور كيفاش فرد امبيونس معناها هنا كي تجي تشوف ترى لونسومبل كيفاش معمول. وي سي هوموجين سي هوموجين. l'écran معناتها شفنا الكهرباء معموله 2018 وفيها حاجات اللي سي دي كود جدد كيما ليكرون سسبوندو كيما هذوما الزيارات حكينا عليهم شفناهم في باسات اللي خرجت كيما فولومي بلا معناتها هما ديجا سو سون بروجتي. لو قال لك شنو عملها اون 2018 سيغمون يحب يخليها 8 سنين ولا 10 سنين. دونك اون فوا بور توت écran couleur سسبوندو معناتها مشاو ديجا في الجديد في المودرنيتي. خاطر هما كراب كيما هكا عندهم هما ما يحبوش فيسع يبدلوهم. صحيح. خاطر اون فيت سي دون لوتيليتي اكثر منه من انه يكون هاي تيك وكل الجو هذاك الكل. نشوفوا هنا تا باغ اكزومبل عندك الكليم تحس هنا وكان الكاليتي ما يشتغل ماخذينها من موديل اخر سيغمون اللي هو او دو جام بارابور الكهرباء هذه. راهو هنا كي تمس سي سوفت تاتش وغز البوتونات كاليتي ما هكا باراشوتي تحسوا باراشوتي ولا لما كي تغزل لونسومبل ترى اللي هو سي موديل. كي تشوف مثلا هنا بالنسبه للإكران كي نشوف كمان معناها الإكران هنا تنجموا تلقاو راهو كيفاش اون بو لو كونيكتي على اندرويد اوتو وابل كار بلاي. عندنا لا فيديو عملناها للسيستم كلهم كيف خاطر موجود في الجيمني موجود في السويفت هو بيدو معناها حاجه اللي هي بايعه فيه ديجا الدي اس في كل شيء ابل كار بلاي كما قلت اندرويد اوتو. اما لونسومبل هنا تحس ثم برشا تكنولوجيا. وسا في بليزير في الكاتيجوري هذه ما ننساوش ما ناخذيناش احنا الكهرباء 160 مليون باش نلقاو ايكرون هكا ونقولوا شبيه هكا شبيه مش خير ولا معناتها هاي كوموند فوكال عندك كل شيء لي ريغلاج كلهم معناها تبدل هنا عندك تنجم تشوف كونتريرمون توا عملت انا قبيله ريغلاج نتاع الغادي بدلته بالفرنسي هنا بار كونتر لا ما تنجمش هوني شفت عندك كان يو كي كيما حكينا احنا مغزر الهند استراليا اسبانيول صحيح هذاك يدور نتاع ماليزيا ولا نتاع صحيح سي با لا شين الشين مش هكاك يقدروا ما يكتبوا هذيك معناتها تشوف هنا ثم كل شيء معناها عندها ديجا هنا عندك تختار يا متريك يا امبريال ما هما اللي عندهم اليونيتي. وحتى الكهرباء ما فيهاش فلس فما هاي الفلسه الوحيده سي سيلا فوالا هكا ما نحسبهمش هذوما خاطر كمان الفو معناتها الفو افوار سا بور با لي افوار هنا زاد ما تنساش. اما الكهرباء كامله ان سول بوطون نتاع الورنينغ هذا بتيتر الارم هنا في لافيشاج نتاع السانتور سيكوريتي العباد اللي مش لابسين الكل. بعد اللوطه عندي يو اس بي اوكسيليير عندي عرفتها كيفاش كي تحلها وهي مدوره تو تطلع باش تلقاها مدوره تقول لك ليه راني مش مدوره. عجبتك الحكايه شفناها اول مره في سويفت جديده وقتها دونك اما تحس ثم ديرونجمون وين تحط كيسين منظمين تو ريسك با باش تضربهم مثلا هنا معناها لي بيان فيت. الفورمه هذايا مربعه وتقول معناتها كيس مربع وهو لا هو سي ديزاين نتاع البورت غوبي. هذا تعرفونا برشا وزين ديجا نجم تحط فيهم المرايات شفت مشتاق انا فينا غادي ربحناهم هذوما. سينون هنا عندنا لو سيستيم قلنا احنا اللي كي يثبت بطبيعه الحال زاد باش نوريو جوست هنا ابا لي كومودو وكل لي كوموند. خلينا نورينا الكوموند هنا عندنا لو مود معناتها راديو ولا ننقز لليو اس بي ملتي ميديا فوالا تو سكي ملتي ميديا. هو بيدو يسير دو فوليوم الكاليتي نتاع الفلسه حلوه برشا
تحسها سوفت. سيلونسيوز سوفت باهي في توشي. وعندك البوا هنا الفو بوا. اي ما قلت لك بالميبلا قلت لك فو بوا ميبلا معناتها في كلاس اس انت بريسك شعره معناتها شعره ولا جيت في كلاس اس. وعندك هنا بطبيعه الامر عندك لي كوموند تاع التليفون اللي هما سيباري على فوالا. باهي ريت كيفاش حاطيهم اليسار. علاش؟ باش تبدا تتكلم من غادي. مش دوغاتي نورمالمون اللي يسوق ديك الفرنسيس عاملين هنا في رونو الفازه ديك تاع ساتيليت. دونك هي معناتها فيها فولون يمين وفولون يسار. هي عاديه من الاول كونسيب باش تكون على الفولون على اليمين. تدخل هذيك علاش في الستايل نجم بون زاد. اما زاد انت ما تنساش اللي انت ديما تستعمل الكومودو هذاك اكثر من الكومودو هذايا. دونك ديما اليد اليسار هي في لي كوموند تاع الباب. عندك لي كوموند كلهم تقريبا لي كوموند كل تقريبا صح تبديل الفيتاسات باليد اليمين. فهمت كان ما طلع ولازم نثبتوا فيها نشوفوا كي يبدا الفولون من هنا وين يبداو لي كوموند هذوك. فهمت خاطر سينون تولي مش هي سينون هنا لي كونتور باب يظهروا لك يشبهوا شنو مش كاين على جابونيز مونغيلا. سيكو هاي حاجه كيما تحس لي هي فما ليكول هذيك ديزون تاع اللي انت في الاسبري تاع لا بريسيزيون تاع الحكايات الكل والجراديواسيون بالكيلومتر 81 82. من غير ما ندخلوا في الاكسترافاغونس عرفت كلي مونغيلا مونغيلا ديما قاعدوا ديما يكركروا في هذه الحقيقه ما فهمتش علاش. هي اون فيت فيها لي ريغلاج كل اون فيت تنزل نازله لهنا تدخل شفتوا عاملين مونغيلا اللي ديجيتال. عاد يقول القائل افيك ان اكرون باغي نورمالمون ما تجيش الكوموند نتاعو هكا صحيت. لازم معناها كيفاش ما تفهمش عليه الحقيقه ما تفهمش لازم معناها ما نجمش هو ينجم يفسر لك. نجم ما تفهمش هو يقنعك اموري يقنعك هو. باهي سينون بطبيعه الامر الكرون في كل شيء لي ديتاي كلهم لا كونسوماسيون حتى يوريك الريتم نتاعك في الكونسوماسيون يعني يعطيك قداش لا بويسونس وقداش الكوبل تورك بويسونس فوالا باور وتورك. وبورتون معناتها سي با لو بوزوان دو سيت فواتور معناتها تفهموني اللي فما ريكوبيراسيون من لي موديل الاخرين وحطوها وكا هما صرفوا عليها التكنولوجيا هذيك اوتون فيغ بروفيتي لو ريست دو لا غام. باهي باش نعاود نحط كونتاكت باش نشوفوا شنو هما اون تيرم دو سيكوريتي خاطر فيها 2 زرباغ كاو خدمنا طول لا بي اس او كشعل. هذا سيلونسيو الموتور سورتو في الديماراج في قبيله سيلونسيو على الاخر. تنحكيو عليه هذا في الروت اما باش نقول جوست حاجه تويكا جوست ما راحش نحط كونتاكت هاكا تشوفوا شنو اللي دار. دونك ما فيهاش لو اس بي دونك فوالا مره اخرى فوالا هذاك باش تصور لك وبالكولور وكل شيء. باش حل انا باب هذا شوف كيفاش باب شعل احمر. هذا ساعات فما دي فوتور بريميوم ما تلقاش كولور تلقاها مصوره كهو معناتها مونوكروم. فوالا باهي نطلع هنا باش نوريو حاجه زاد مهمه برشا يعملوها بيتيت برشا باش يقول لك تشبه لي سوزون تاع عام 84 و85 اما اون فيت هما يخموا لا قدر الله كانت تكسر الباربريز سي با اوبليجي باش يكون تعاود تلصق فيه الوحده لهنا دونك يعملوه هنايا tant que c'est possible de le faire هنايا c'est pour faire donc dis-moi le côté utile simple économique تحكيش pratique معاه ما تغلبوش بالطبيعه هنا دونك عندنا سامبل على الاخر ما فماش لامب دو ليكتور بلا هذوما حبيت هات كنت نجم نصورهم سي تري امبورطون خاطر سي غار الحق راك تشوفهم من هوني اون فيت لو سيستيم كيفاش يخدم لو سيستيم الوغي هوني كي تشوف تقول هذوما يخرجوا الهواء وهما العكس اون فيت يلابسورب الهواء اللي جاي من قدام اللي خارج من لي زايغاتور هذوك يخرج من هوني فوالا ياخذوا هكا يلو ريكوبير يلو انجكت للتالي فوالا باهي نكملوا مالا تويكا بالوخيين هذوما دونك عندك ميغوار دو كورتوازي هنا ماهيش مغطيه سامبل على الاخر الحكايه فوالا تشوفوا جلوبالمون سي ليسبري نتاعها جلوبالمون وانت غاديك اش عندك. انا ما عنديش مرايه خاطر الشوفير راجل ما يمكنش هكا خلينا نشوفوه في الكياس الراجل هذا شنو ينجم يعمل.